ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو الفيديو ده وصلك دلوقتي فانا متأكدة انك مش داخلة تسمعي نصيحة تربية وخلاص، انت داخلة لان في سؤال وجعك من جواكي. هل الوقت فات؟ هل ابني هيفضل فاكر العصبية والصريخ اللي انا كنت بعملهم؟ طيب ينفع اصلح اللي اتكسر بينا بجد؟ انا حاسة بيكي وحاسة بندمك على كل مرة صوتك عالي فيها، على كل مرة كنتي تعبانة ومش قادرة تتحكمي في اعصابك، وحاسة باحساس تقيل بيقولك يا ريتني كنت اعرف ده من بدري. بس اسمعيني كويس عشان اللي هقوله ده مهم جدا. دماغ اطفالنا مش بتكون عاملة زي الحجر، هي بتكون تشبيها ان هي عاملة زي الشمعة، يعني بتتشكل وبتتغير وممكن كمان تتصلح. الفيديو ده مش عن الام المثالية ولا عن انك متغلطيش، الفيديو ده عن ازاي نصلح. هكلمك في خطوات عملية جدا، ازاي تعتذري صح، ازاي 10 دقايق بس في اليوم ممكن يرجعوا علاقتكم تاني، ازاي تبني امان جديد من غير ما تفتحي جروح اكتر. فلو الكلام ده لمسك كملي معايا لغاية الاخر، جهزي ورقة وقلم، والرحلة دي هيكون هدفها حاجة واحدة بس، ان ابنك يرجع يحس تاني انك انتي الامان بتاعه. لو مهتمة يلا نبدأ. اول حاجة الاعتراف والندم، هي دي بدايتك. خليني هقولك حاجة من قلبي جدا، الندم اللي جواكي مش علامة انك ام وحشة، الندم ده دليل انك صحيتي. في امهات كتير قوي بتغلط بس اخطرهم اللي مش حاسة ان هي غلطانة، فانتي لأ، انتي وجعك جاي من حبك. احنا متولدناش امهات فاهمين اصلا، محدش قالنا ان العصبية دي بتسيب اثر، محدش قالنا ان التعب النفسي ممكن يخلينا نقسى من غير ما نقصد. احنا اتعلمنا بالطريقة اللي توجع. امهات كتير بتقولي انا كنت بزعق عشان خايفة عليه، كنت بضرب علشان اعرف اربيه، كنت بتجاهل علشان ببقى تعبانة ومش قادرة اقاوح في كل حاجة. بس دلوقتي لما تبصي في عينه وتحسي ان في مسافة بينكم وبين بعض، قلبك هيوجعك. خليني اقولك الحقيقة اللي هتريحك شوية، ولا مرة ندمك ده بيجي متأخر. طول لما الطفل لسه فيه نفس بيبقى لسه فيه فرصة. طفلك مش كيس وباظ، طفلك هو قلب قادر ان هو يستقبل كل حاجة تاني، بس محتاج يشوف نسخة جديدة منك انتي. فخليها قاعدة تمشي بيها، ان انتي مش وحشة، انتي كنتي متلخبطة ودلوقتي هتفهمي. تاني حاجة، دماغ الطفل بتخزن ايه بقى؟ كتير قوي من الامهات بتسأل هو ابني فاكر اللي حصل له؟ الاجابة بجد انه يمكن لأ، بس اكيد مش فاكر اللي حصل بالظبط، ولكنه فاكر الاحساس كويس جدا. فاكر انه كان خايف، فاكر انه قد ايه حس ان هو لوحده، فاكر ان هو مش في امان. طفل اتزعقله كتير فكان جسمه دايما مشدود، طفل اتضرب مستني دايما ان هو هيحصل اذى بيبقى جبان وخايف. لو طفل اتساب بيعيط وهو حزين هيحس ان هو مش مهم. بس اعتقد ان الخبر اللي يفرح في كل ده ان دماغ الطفل بتكون مرنة جدا، يعني لو كل يوم بيشوف منك هدوء وحب واحتواء، المخ بيبدأ يقول لا استنى بقى، لان احنا دلوقتي في مرحلة امان جدا. زي مثلا طفل انتي معودين ان هو يشرب شاي سخن، وفجأة ابتديتي خلاص الشاي السخن ده اختفى، وابتديتي بعد كده ابتديتي تديله عصير مثلا. طعم العصير مع الوقت نفسه بينسيه السخنية، كل احساس جديد بيغطي على الاحساس القديم. فواحدة واحدة من غير ما نضغط نفسنا كل حاجة تتغير. تالت حاجة انك تعتذري، وده اقوى علاج، وانا قريت كتير قوي في الحوار ده. خليني اقولك بصراحة ان الاعتذار من الام ده بيشفي اكتر من 1000 تصليح و1000 موقف انت هتعمليهم بعد كده. بس الاعتذار الصح مش انا اسفة بس عشان انت كنت مستفز شوية فانا عملت كذا، لا. الاعتذار اللي احنا عاوزينه هو الاعتذار اللي بيداوي، ان انا اقول له اسفة لو انا زعلتك، انا كنت لسه بتعلم ودلوقتي بحاول اكون اهدى علشان خاطرك انت عارفة انه حتى لو عنده سنتين، حتى لو مردش، حتى لو لعب وسابك، بجد بجد المخ بيبقى سامع وفاهم كويس جدا اللي اتقال، بس على حسب سنه هو مش هيعرف يعبر ومش عارف المفروض انه يعمل ايه. القلب بتاع ابنك اللي حزن بعد الاعتذار كل حاجة تتغير. اعملي حاجة حلوة جدا دلوقتي، قومي حضني ابنك، اقعدي معاه 10 دقايق، العبوا بس، اضحكوا بس، متعمليش اي حاجة تانية، علشان المخ يربط ان ماما اعتذرت فده امان بالنسبة لي انا. رابع حاجة هي 10 دقايق، 10 دقايق بس، مش نص ساعة يا ستي في اليوم.
مش يوم كامل، بس 10 دقايق بتركيز، فول تركيز، كل التركيز ليه هو بس، من غير موبايل، من غير نص عين والنص التانية بتشتغلي او بتغمض عشان بتنامي او عينك على اخوه او مش عارفه ايه، لا، 10 دقايق ليه هو بس لوحده. تلعبوا بيها ايه؟ الالعاب اللي هو عايزها، حتى لو لعب ممل ورخم العبي معاه، حتى لو اللعب تكرار العبي معاه. ليه؟ علشان الرسالة اللي توصله ان هو مهم عند ماما، انه طفل حس بالاهمية. مش هيبتدي بعد كده يطلب الاهتمام بتاعه بالصريخ والعياط ويقعد يعاند معاكي خالص، مش هيعمل كده تاني بعد كده. وخليكي دايما مالية الطفل بتاعك بالحب. خامس حاجة، انك تلمسيه. في اطفال كتير ما بتعرفش تعبر، بس جسمهم بيعرف يعبر. يعني حضن مثلا وقت ما يكون زعلان، او وقت ما تكوني متعصبة مش قادرة تحطي ايدك كده على ظهره، تبوسي مثلا راسه قبل ما ينام. دي حاجات بتبان بسيطة جدا، بس بالنسبة له هي مش بسيطة خالص. دي رسائل كده عصبية للمخ بتقوله ان كل الخطر اللي هيحصل من الست دي خلاص انتهى، كل اللي جاي معاها هو الامان كله. فاعملي طقس ثابت حتى لو دقيقة، انك تحضني مثلا قبل النوم، تقولي له كلمة حلوة، تدعي له بصوت عالي. الطقوس دي بتبني جدار امان ما بينك وما بينه، الجدار ده مش هيقع بسهولة. سادس حاجة، صوتك الجديد. مش المطلوب انك تبقي ملاك، والمطلوب ان انت تكوني متوقعة فقط. يعني صوتك نبرة واحدة، حتى في الرفض، في انك تكوني متضايقة، انك تقولي مبسوطة، هي نفس النبرة الهادية. الطفل ما بيخافش من كلمة لأ، لما هتجيله بهدوء مش هيخاف منها ابدا. وجملك تبقى واضحة، انا مش موافقة، انا بحبك بس انا مش موافقة مثلا على كذا، اللي انت بتعمله ده غلط بس انا معاك لغاية ما تعرف تعمل الصح. مش من اول مرة. انا مش هقولك ان ابنك هيسمع الكلمة دي وبعد كده خلاص بقى هيبقى الطفل المثالي، مستحيل. واحدة واحدة بس. في كل مرة هو بيعند فيها هو مين جواه عارف ان في امان، مفيش حد هيجي يقوم يضربني، مفيش زعيق، مفيش خوف، مفيش كل الكلام ده. واحدة واحدة الطفل هيتعلم. احنا علميا انت بتقعدي 7 سنين علشان تعلمي الطفل الصح من الغلط، وانه وارد انه يكرر غلط تاني، ووارد ان يجيله انتكاسة، ووارد حاجات كتير جدا. اول 7 سنين من عمره، تخيلي. انا بشوف امهات بتموت عيالها من الدور بسنتين ونص و3. طفل ما يعرفش اي حاجة في الدنيا، طفل لسه صغير، مش فاهم ايه الغلط ومش فاهم ايه الصح، طفل ما شافش الحاجة دي اصلا قبل كده. اصلا انا قلت له مرة واتنين وتلاتة، ده طبيعي، ده سنه، دي طبيعته. انتي المفروض تحتويه. العالم صعب جدا من بره، صعب ومليان مليان حاجات وحشة احنا بنشوف. فيبقى مش الطفل بيواجه من هنا ومن هنا ومن هنا. خليكي انتي الامان بتاعه، وخليه وقت ما يكون متضايق، وقت يقابل ناس مش مرتاح لها، يجي يقولك، يلاقي حد يحتويه. تخيلي انك سبتي ابنك بيخاف منك، بيخاف من باباه، ملوش حد يكلمه، هيروح لمين طيب؟ فكري في الحتة دي كويس جدا قبل ما تتعصبي على شوية حاجة اتدلقت في الارض او مش عارف ايه. اي حاجة ممكن تتصلح، ولا انك انتي تخسري ان ابنك يبقى شايفك ان انتي الامان الوحيد اللي في حياته. لو انتي بتنهاري بسبب العند، حطي حدود. الحدود دي على فكرة، على قد ما هي في الاول بتبين ان هي متعبة، بس هي امان جدا للطفل. يعني الطفل اللي ما بتكونيش حاطاله قواعد واضحة وحدود، هو بيبقى دايما قلقان وطبعا بيعاند، مش لانه بيتمرد. هل ماما هتفضل تحبني لو انا فضلت اقول لا؟ ويفضل يسأل نفسه. فانتي ردي بهدوء، خليكي حاطه حدود، انا هعمل كذا، مفيش كذا. مثلا لو مثلا انتي حاطه مثلا تلفزيون نص ساعه في اليوم، بعد النص ساعه تقفي. دوري على فيديوهات كتير ازاي تعرفي تتعاملي مع ابنك لو انتي مثلا منظمين حاجه وبعد الحاجه دي هو بيقعد يعند. دوري مفيش اغلى من انك ان انتي تضيعي وقتك عليه في انك تسريشي كتير جدا في انك تكوني عارفه. طيب لو انا ابني كبير شويه وابتدى يفكرني باللي حصل قبل كده، بصي هي بتبقى اصعب لحظه، بس اهم لحظه لو قالك انا ماما انت كنتي بتزعقي لي جامد، ما تقوليش ما انا كنت تعبانه معاك، ما انت كنت بتعصبني. قولي له ايوه صح، انا كنت فعلا بتعصب وده كان غلط كبير قوي مني، وانا بحاول ان انا اصلح ده دلوقتي. الجمله دي صدقيني بعيدا عن اي موقف هي هتقفل اي جرح جواه، مش هيرجع بعد كده يفتح معاك الموضوع ده، هو خلاص الكلمه دي طمنته. طيب ازاي نترجم الحاجات العاطفيه في ابنك؟ يعني لما تكوني الصوت بتاعه، لما تكوني الاحساس بتاعه. خليني اقولك حاجه مهمه، اغلب مشاكل السلوك عند الاطفال مش ان هما مش متربيين،
لكن علشان مش فاهمين اللي جواهم. الطفل بيحس باحساس كبير قوي، بيبقى متعصب وخايف وغيران او عنده احباط، بس هو ما عندوش الكلمات اللي يقدر يعبر بيها زي ما احنا بنعرف نعبر. فلما الاحساس ده بيكون كبير قوي جواه، حاسس مثلا ان هو محبط جدا، غيران من حد جدا، مش عارف يعبر، الكلام ده بالنسبه له ملوش اسم، فبيطلع بقى في شكل صريخ، انه يضرب، انه يعند، انه يكسر. هنا بقى ان هيجي دورك مش كمربيه لكن كمترجمه، ان صوت الاحساس اللي جواه واصل لك انتي. يعني ابنك مثلا رمى لعب على الارض وزعق، اول رد بيجي في بالنا ايه الاسلوب اللي انت بتعمله ده غلط، ما تنفعش تعمل كده، عيب، او انت قليل الادب. بس الترجمه العاطفيه بتقول ان انا شايفه انك زعلان دلوقتي، انا شايفه انك متعصب دلوقتي، واضح انك زعلان عشان كده انت كسرت اللعبه. حتى لو غلط، حتى لو كسر، انت مش بتبرري الغلط، انت بتفهميه نفسه، انت بتفهميه انه يفهم ان اللي هو عمله ده نتيجه ان هو غضبان او مش عارف ايه. لما تكون عايز تعمل كده ما ترميش اللعبه، تعالى قول لي يا ماما انا متعصب كده. فهم مع الموقف مره واتنين وتلاته هيفهم ان ده الشعور اللي معناه ان هو كده متعصب. مش من اول مره هيفهم معنى الكلمه، بعد مرة واتنين وتلاتة، بعد كام مرة هيتصرف فيهم تصرف عدواني، هيفهم ان معنى دي ان هو عصبية، وبعد كده هيجيلك لانك انت الامان بتاعه. هو مش عايز يكسر، هو مش مبسوط باللي هو بيعمله، فهيجيلك يقولك يا ماما انا متعصب اعمل ايه، وساعتها بقى انت هتحتوي الموضوع. مثال تاني، ان لو طفلك مثلا ماسك في رجلك ورافض انه يسيبك، فالناس بقى هتقعد تقولك بصي ده متدلع، بصي بيعتمد عليك ازاي، ما انت خلاص بقى، ده انت كبير المفروض تكون بتمشي. لكن الترجمة الصح ان هو قلقان، عايز يفضل في حضنك، عايز يفضل دايما شامم ريحتك. حتى على فكرة لو كبير، يعني اطفال 2.5 و3 بيحبوا جدا ان هم يتشالوا. في اطفال بتخاف مثلا من الشارع، بتخاف لما يكون في تجمع كبير قوي، فبيحب ان هو يفضل في حضن مامته او باباه. الموضوع بيبقى صعب، انت بتبقي خلاص على اخرك وبتبقي متعصبه، بس تخيلي حد بيقولك ان هو مش مطمن، حد عايز يقولك انا عايزه اتحضن، انا مش مطمن، وقصاد كده انتي قلتيله بصريخ لا انا مش هشيلك، انا مش عارف ايه، انت اعتمادي، انت دلوع، انت مش عارف كذا. متخيله شعوره؟ متخيله طفل 3 سنين لا يدرك اي شيء في الدنيا انتي عملتي معاه كده؟ فممكن تقولي له مثلا يا حبيبي انت قلقان شويه، انا عارفه ان انت محتاجني جنبك، بس بص انا دقيقتين وهشيلك. يعرف ساعتها يتحكم في مشاعره، مرة دقيقة، مرة دقيقتين، مرة 3 دقايق، لغاية ما يفهم بعد كده انه هيجي يقولك ماما انا خايف شوية او انا قلقان، او هيبقى في حركات بينكم تفهمك نفس الحكاية. الطفل لما بيسمع ان انتي حاسة بيه وبتقولي الاحساس دوت بتقوليه باسمه، بيحصل حاجة عنده عاملة زي السحر كده في مخه. الجزء المسؤول عن ان هو ينفجر بيهدى، الجزء اللي بيفهم بيبتدي يشتغل ويبتدي يدرك الكلمات. خلي بالك مش مطلوب منك انك تحلي المشكلة في نفس اللحظة، بس مطلوب منك انك تقوليله ان انا شايفاك، سامعاك، انا فهماك. مع الوقت طفلك هيبتدي يقول انا زعلان، بدل ما يضرب هيجي يقولك انا خايف بدل ما يصرخ. انت كده مش بتهدي الموقف، انت بتبني انسان بيعرف يعبر عن نفسه. كمان انك لازم تكوني متوقعة الأسوأ وتعملي حسابها. يعني خلينا صراحة جدا مع بعض، وانتي بتتغيري مش كل ردود فعل ابنك هتبقي حلوة. يعني وانتي بتحاولي تكوني احسن مش دايما هيقابلك ان هو كمان هيكون كويس، بالعكس في مرحلة كده ابنك هيكون بيزعق اكتر، بيرد ردود توجعك، يقول كلام يخوفك، زي مثلا ممكن يقولك انا مش بحبك، انتي وحشة، او يقوم يضربك، او يقولك انا عايز ماما تانية. الكلام ده بيوجع، طبعا بيوجع جدا، بس اسمعيني بقى، ده اختبار. يعني عقله بيقوله هل ماما الجديدة دي هتفضل ثابتة؟ هل هتتكسر وترجع ماما القديمة وبعد كده تقعد تزعقلي؟ وهو بيرمي حجر بيستنى يشوف الجبل ده هيتحرك ولا مش هيتحرك. اهم حاجة هنا انك ما تاخديش الكلام على قلبك، ولا تردي بعصبية، ولا تقعدي تهددي فيه. الرد العلاجي ده يكون انك واضح ان انت زعلان قوي مني، بس انا مش هقبل الكلام الوحش ده منك، ولما هتهدى احنا ممكن نتكلم تاني بنبرة هادية زي ما انا بتكلم كده، وتكوني ثابتة جدا ووشك ما يكونش مكشر. ما تقوليش ايه ده انت ازاي كده، وانا غلطانة اني بعاملك كويس، انا غلطانة اني مكبرك، ولا الهوا. تردي رد انا عارفة ان انت بتقول الكلام ده لانك زعلان مني، بس الكلام ده انت ما ينفعش تقوله لي انا، بس خلاص انا هستناك لما تكون كويس وتكون هادي ونقعد نتكلم تاني مع بعض، وتقومي وتسيبيه. لو زعلانين من بعض وجالك يا ماما انا مش بحبك، قولي له تمام، بس انا برضو بفضل احبك حتى لو احنا الاتنين زعلانين من بعض.
الجملة دي بتكسر حلقة الألم اللي بتبقى عنده، بتعلمه ان حبك ده مش مشروط، وفي نفس الوقت انت حدودك برضو موجودة. افتكري ان القسوة دي اخر نفس للألم القديم قبل ما يطلع، يعني هو بيستنفذ اخر حاجة عنده قبل ما يسلملك نفسه مرة كمان. بعد كده انك ما تسيبيش الجرح بتاعه مفتوح. يعني اكتر غلطة بنقع فيها كأمهات اننا بنفتكر ان المشكلة خلصت لما الطفل هدي. بالعكس خالص، الهدوء ده مش بيكون نهاية القصة ولا نهاية الألم. بعد ما الطفل بيهدى بربع ساعة بنص ساعة، وقت ما الجو يكون امان بقى، ارجعي له تاني. مش بقى تقعدي تحققي معاه ولا تحاسبيه، لا خالص، اقعدوا اتكلموا في حوار. قولي له مثلا: فاكره اللي حصل من شويه؟ انت كنت زعلان قوي، تحبي تحكي لي اكتر؟ انت كان مالك؟ احيانا هيرد عليكي، احيانا ممكن يهز دماغه ويسكت. قولي له: انا مبسوطه انك قدرت تهدى، ولو احتجت تحكي في اي وقت انا موجوده. لو غلطت، الغلط حصل، بس احنا بنتعلم. المره الجايه نعمل ايه لما نكون عايزين نصرخ؟ كلمة احنا دي في وسط الكلام بتبقى سحر، بتشيل عنه ان هو يكون حاسس ان هو عمل حاجة زي العور مثلا، بتحط له امان في حياته. المتابعة العاطفية بتقول للطفل ان مشاكلك دي مش عبء عليا، مشاعرك دي مش تقيل عليا، وان انا مستعد اسمعك في كل وقت. خليكي كمان فاهمة لغة الجسد. في لحظات كده الكلام بيبقى كتير قوي بس مش نافع مع العيل، هنا الجسم بقى بيتكلم. انك تنزلي لمستواه وقعدي على الارض وبصيله في عينه كده من غير ما تكوني مكشره او بتبصي بحديه. قوليله: انا يا حبيبي مش اعلى منك، انا جنبك. وقت العصبيه تحطي مثلا ايدك على ظهره او على كتفه من غير ما تشديه ومن غير ما تهزيه بغباوه. في الاماكن العامه اعملي مثلا اشاره كده سريه بينكم، انك تضحكي له، تغمزي له، تلمسيه لمسه صغيره، تمسكي ايده، تضغطي ضغطة خفيفة كده على ايده بشكل كويس. الاشارة دي ما بينكم وما بين بعض بعد شوية هتبقى معناه ان انا شايفاك، انا مش هفضحك لما تعمل حاجة وحشة، انا مش هسيبك. وحاجة زي دي بتعمل امان رهيب. انك تكسري الروتين باللحظات العفوية دي احسن حاجة. الحب مش بس نظام، الحب كمان حاجة عاملة زي الدهشة. طفلك فاكر ايه بعد سنين؟ مش هيبقى فاكر مواعيد الاكل، لكن فاكر اللحظة اللي ضحك فيها من قلبه فجأة. هيفتكر لو انتوا مثلا قاعدين في المطبخ وقعدتوا ترقصوا سوا، او كنتوا مثلا مشغلين حاجة بصوت عالي وبتقولوها سوا، انكم كنتوا بتضحكوا مع بعض من غير سبب. مرة وانتي متضايقة قوليله: تعالى نعمل حاجة مجنونة شوية، انزلوا يمشوا في الشارع، اضحكوا، قومي اعملي كيكة، وبعد كده ابتدي تاني اعملي حاجات تانية مجنونة معاه. اللحظات دي بتتخزن في المخ على انها ماما يعني فرح. كمان لازم يكون اولادك فاهمين ان انتي وهم فريق مع بعض. يعني اخر مرحلة في الشفاء ان العلاقة تتحول ما بين انا بأمرك لاننا بنحل سوا نفس المشكلة. بدل انك لازم تعمل، انا هقولك احنا محتاجين نعمل سوا. بدل انت غلطان قولي احنا هنصلح سوا. الطفل لما بيحس ان امه هي الفريق بتاعه مش هيخاف انه يغلط، ولا هيخاف انه يكون هيفشل في حاجة ولا من الدنيا، وهيطلع انسان واقف على رجله علشان وراه ام بتدعمه. لو انتي وصلتي لغاية الفيديو هنا فده معناه حاجة كبيرة قوي. معناه انك ام بتتوجع بس مش مستسلمة، ام عندها شجاعة تبص على نفسها وتقول انا عايزة ابقى ام احسن. خليني اقولك حاجة يمكن عمرك ما سمعتيها قبل كده. الام اللي بتدور ان هي تصلح ما تبقاش دلوقتي هي متأخرة، ولا الام اللي بتندم دي تبقى فاشلة. الفشل الحقيقي اننا نكمل كأن مفيش حاجة حصلت. انتي مش محتاجة تكوني ام مثالية، مش محتاجة تبقي هادية طول الوقت، انتي محتاجة تبقي واعية وتفضلي راجعة لابنك كل مرة بدل ما تبعدي. يمكن الفيديو ده يكون وجعك في حاجة، يمكن يكون نور حتة في حياتك وجعتك شوية، يمكن فكرك بحاجات انتي كنتي بتحاولي تنسيها. بس صدقيني الوجع ده بيكون بداية شفا مش النهاية. ابنك مش مستني ام كاملة، ابنك مستني ام تقوله ان هي هنا، وان هي مش هتمشي وتسيبه، وان هي عمرها ما هتسيبه لوحده تاني. لو حسيتي ان الكلام ده لمس حتة جواكي، لو حسيتي انك مش لوحدك لأول مرة، يبقى المكان ده ليكي. القناة دي مش بس فيديوهات وخلاص، دي مساحة امان لأمهات بيغلطوا وبيصلحوا. هنا مش بنجلد نفسنا، هنا في فهم واحتواء وخطوات حقيقية. اعملي لايك مش عشاني، علشان الفيديو يوصل لأم تانية محتاجة تسمع نفس الكلام ده دلوقتي. اعملي سبسكرايب في القناة وفعلي زر الجرس علشان كل مرة تحسي انك تايهة تلاقي حد بيفكرك انك لسه قادرة.
واكتبي لي في الكومنت ايه اكتر جملة في الفيديو هزت قلبك، او قوليلي ايه اول خطوة تبدأي بيها من النهاردة. افتكري دايما انك مش ام عادية، انتي ام بتتعافى، والام اللي بتتعافى بتغير حياة ابنها كلها. اشوفك في الفيديو الجاي على خير. ما تنسيش احنا مع بعض مش لوحدنا. باي باي.